هو احنا صحيح توانسة وخيال ونحبوا بعضنا والشعب للشعب والاخت للاخت وكذا، اما كي تولي الحكاية فيها فلوس سلفني ونسلفك و matériel ونرجع لك بعد غدوه وكذا، برجولية تولي موضوع اخر. و puisque نحن نحكيو على الغشه والقلب، يظهر الناس كل متعلمين اللي تكنيك نتاع كيفاش تشري عبد في حاجة هو تلقاه ما حشوش بها. لا لا والله لا والله ما تدخل تعمل طلع، هذه ما يهمنيش. اغزر البس خذ نظف البس، والله خرجت عليك والله. هذه حط ما نحكي لك وبرا يعني مش قلت لك شيء. قداش عندك فلوس؟ 5000. ايوا اي تشاو باي برا. صغير عليه زح، شنو نعمل بها هذه 5000؟ شو تنظم؟ اما تعرف الغشه والقلبه وقت اللي يجي واحد باش يتسلف من عندك حاجة ويجيك يبدا يتسخبر ويضرب في اللغة. لا بالمعنى اسمعني بس، اكله منقاله برجولية والله عجبتني، ترجع لك غدوه، ماني قلت لك ترجع لك غدوه، عمري جيت من عندك حاجة ما رجعتلكش. تو هكا تو باش نخسر معاك على بونقاله هذا طيش وتكسر. والله اني ما نحشي. لا والله لا تحشي، عندي سواريه اللي حاجتي بالليل باش يجيك برجله ولا حمر، انا ما تبداش تعمل لي الكيف. برجولية عندك الشميس 5000 بس، نيات معاك 5000 ولا تمدهم انا معاك. اما وقت اللي تحبك الدنيا وتحب ترجع الحاجة بتاعك برجولية يبطى شوية، يا اما باش تلقاه اختفاء تبخر توفى، ولا ما تلقاوش في الدار وتلقاه يتجنب فيه، تراه في القهوة كذا يدور وجهه ويتعدى بالشير الاخر، والا اذا كان حصل له جاب بينات يديك ولا تطلب فيها من عنده تقش عليه ولات حاجة الملك نتاعو هو وانت سيادتك تقلق فيه. فما تكنيك اخرى برجولية كل يدور عليك يتسلح شنو هي يتحل ما نعرفش شنو الكلمة، المهم يدور عليك يتلاوث، هي الكلمة يتلاوث. عمرك لقيت في حاجة انا؟ ولاد حومش نخسروا بعضنا على التليفون، عمرك لقيت فيه، عمري فكيت لك بتاعك. ملاحظة مهمة لازم الناس الكل تعرفها، عمرك لا تسلف كتاب، قبل ما تسلفوا اصلا بوسوا عنقوا حملوا قول له كلمات الوداع الاخيرة بعد تبعثوا معناها c'est expect اللي هو ماهوش باش يرجع لك اصلا، باللي تكونوا اصحاب مع العباد اللي عطيتهم. وزاد من غير ما نوصي، عمرك لا تسلف الكرهبه نتاعك على خاطر العبد اللي باش تعطيه له باللي يكون هو عمره اللي عمل accident في حياته، سبحان الله تنجم تجي في كرهبتك انت عندك تعب. كان نسيت حاجة في تاكسي ولا في car ولا في لواج نجم نقولوا اللي هي بالرسمي ودع حبيبك وانسى هواه ما عادش باش تشوف، اما كان نسيتها في دار صاحب وقتها انت والصاحب والاكثريه نتاع الوقت قالوا اهلا بالمعلم انت وينك؟ وين ضيعت التليفون؟ في دارنا. وين في دارنا؟ ما نعرفش والله ما في باليش. ما نعرفش، شوف باكشي طيحته في كياس، باكشي طيحته في ال car، باكشي طيحته في اللواج، باكشي ما نعرفش عليه طاح charge اطلبه ولا حاجة تلقاه. المهم انا عندي ما نعمل تو، donc كي تلقاه كلمني هاي هاي تشاو. اما فما catégorie نتاع عباد في تونس يظهر لي ما عادش ما عندهمش حشمه، عندهم احاسيس ربي الكل، كان الحشمة لا ما فماش، يجي يطلب من عندك حاجة اليوم وغدوه وبعد غدوه بعد غدوه بعد. اسمعني قلت لك تحط شوية بصل غلط شحط هكاك تسمع الشيش. اهلا بصاحبي فطوم، ça va صاحبي؟ هات message الو OK ما فماش فطور اليوم ان شاء الله المرة الجاية. باهي صاحبي. اهلا بالمعلم، اسمعني من الاخر جيتك على حاجة ريتها بكري على الطاولة نتاعك 10000 يرحم والدي. اسمعني برجولية يعني صحيح كثرت عليك. اسمعني ما تحبش تهز ال PC والله العظيم ماذا بيا بال PC. هات هات نرجع له. في اطار القلب عندك البركاجيات اللي هو موضوع اخر. شبيك تزال؟ ودي ما غزرت لي شبيك؟ توريني اكسسوارات زينة ممكن صح. نحب نقيس نلبسها وحدي. لا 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 ما صارش. لا تنجح ممكن. قداش تاخذ فيها؟ ريتك مع خولة كلمة. بدي انا خولة. خولة اختي. خالد بابا. وزلت نراك تمشي مع خولة. بدي انا خولة ما نعرفهاش. لا ما انا عندك ايفون دوري هاي برا دز هادي التليفون هادي سيب هادي التليفون يا حسين. ومسيح الكيران والمتروات وكذا لان وسائل النقل العمومية تاع بلادنا ما يستحقوش انك تدفع عليهم فلوس باش تطلع فيهم، خاطر ما يحترموش اصلا حقوق الانسان. مثلا في السخانه تعرف انت كل شيء والريحه خلينا ساكتين. اما quand même راهو كي تراسكي تتسمى قاعد تقلب في شكون؟ في الدولة. بالنسبة للترانات هذول ما فماش حتى واحد فيكم عملهاش. وقت اللي يجي ال contrôleur كي تبدا تتحلح الذكاء بعد تتخبى في التواليت، يخرج ال contrôleur يعمل الدورة بتاعه يعاود يرجع للبلاصه تخرج من التواليت. تكنيكات احنا شعب يخدم مخه. مثلا في اللواجات تقعد انت من قدام مش بحذا الشوفور وراه يجيو الفلوس من التالي بلاصة بلاصة خليهم عندك تجي هابط تبدل الفلوس وتهبط انت مخلص والاخرين ما خلصوش. قولك بالنسبة للجيران هذول فماش واحد فينا ما تعاملش معاهم على اساس معون ولا حتى ويفي. مثلا اذا كان wifi par exemple ما حبش يخدم تولي تسب فيهم وتولي صاحب حق اصلا. هادي فيك مش بتاعك شيء ماهوش بتاعك انت توا مستحوذ على متاع الناس. برجولية القلبة والغشة والتكحيل في الليسيات عيني مرات يا انت كيفاه تعرف ما فيناش حتى واحد ما كحبش ولا ما قلبش صاحبه في برشا ستيلوات اللي تعب كامل وادواته et cetera. حتى كراسات كراس cours بتاعك وترى شنو تقول اعطيني نطبع كراستك ما ترجعش تشاو طارت تبخرت كراس وفات كراس. حتى انت par exemple تدخل بستوش كامل معبي في اخر العام تلقاها في ستيلو ازرق خاطر ادواتك الكل تم الاحتواء عليه. خلي عاد فلوس ال bac sport وقت اللي يبيعوا ب 5000 يتباع ب 25 دينار و 35 دينار ولا فلوس الدخلة collecte بعد برا شوف الفلوس شنو يعملوا بها. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، ما تنساش تخلي like و share و subscribe وتطلعوا على الانستغرام باش نخسروا بعضنا على شوية partage. تعرفونا احنا كي تسلفونا حاجة نرجعوها لكم، عمرنا خذينا حاجة احنا نرجعناها لكم، مش عمرنا خذينا حاجة، مش نغلبوكم في كعبة partage. اي by the way فما meeting في الحكاية قريب ما نعرفش في تونس وفي سوسة apparemment زوز، و dédicace جماعة الناقوس بالرسمي يعطيكم الصحة على الاخر على الاخر، برشا commentaire ات جماعة الناقوس، تشاو.